مش بتدور على شغل وكده وانت قمر كده وحلو، مش بتدور نجيب رقمك؟ ايه ده؟ يا لهوي تخيل ان هو بيعاكسني، ما انا مش عارفه الاقيها منك ولا منه. انت بتعاكس مين يا عم؟ بيعاكسني يا عمال من اول بتعاكسها؟ تقول عليا كمان مجنونه؟ يا عكسك؟ ولا ما ينفعش الكلام ده؟ لا ده انا هطلع بيه. خلاص يا عم اطلع عليك مستحيل. اطلع على سيد النون. تطلع على مين يا عم؟ على سيد النون. اه ايدك دي يا عم. بتعكسها بتغفلني. انت عبيط ولا ايه يا عم؟ بتغفلني ولا اخويا ولا اعرفها. اوعى يا عم ايدك. انت بتغفلني انت عبيط. عليك زي القمر تجيبي رقمك. طلعتي رقمك؟ ايوه حصل. طلعتي رقمك؟ ايدك يا عم. طلعت ايه ده؟ اول ما هو نزل قلت لي هاتي ايه ده؟ رقمك، عايزه اتعرف عليكي، مش بدور على شغل. حصل ايه ده؟ ايه ده ايه يا عم؟ اوعى يا عم. انت ايه؟ مجنون ولا ايه يا عم؟ كنت انت عايز مجنون. مجانين. ايه يا عم؟ انت عبيط ولا سماح ايه؟ لازم استنى يا عم. ترتاح يا مرمبتاح. اخوك عمال يعاكسني. ولا اخويا ولا يا عم اعرفها. انتوا ولاد دلوقتي عبط ولا ما انت مجنون ولا ايه يا عم؟ انت ايه؟ عليك. لا يا عم بطلوا عبط. مش هحلك. هبل ولا ايه يا عم؟ حل مين اقف يا عم؟ على الخرابه. حرام